بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأزواجه وأصحابه ومن اهتدى بهديه ومن اقتفى أثره إلى يوم الحق المبين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، أيها الإخوة المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نواصل بتوفيق الحق سبحانه وتعالى تفسير ما تيسر من سورة الذاريات، وكنا قد توقفنا عند قوله سبحانه وتعالى: إن المتقين في جنات وعيون آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. وتقريبا كنا أتممنا الحديث عن هذه الآيات، وهي تتحدث عن صفات المتقين أو عن صفات أهل الجنة، بعد أن كانت الآيات التي سبقتها تتحدث عن أهل النار، عن الذين يشككون في القيامة، يسألون أيان يوم الدين. فأجابت السورة بتأكيد أن القيامة حق: والذاريات ذروا فالحاملات وقرا فالجاريات يسرا فالمقسمات أمرا إنما توعدون لصادق وإن الدين لواقع. وأخبرت أنهم سيوقنون بهذا اليوم يوم يرونه، ويومئذ سيحرقون إحراقا شديد. يوم هم على النار يفتنون وهم يحسون هذا العذاب يقال لهم: ذوقوا فتنتكم، أي ذوقوا عذابكم أو ذوقوا جزاء افتتانكم وانحرافكم عن الحق وكفركم بالله سبحانه وتعالى وركوبكم معصيته. ذوقوا فتنتكم، هذا الذي كنتم به تستعجلون، قد كنتم تستعجلون يوما تعذبون فيه عذابا شديدا. فلما ذكرت السورة صفات أهل النار وجزاءهم ثنت بذكر أهل الجنة وصفتهم: إن المتقين في جنات وعيون آخذين ما آتاهم ربهم، دليل على أن الله سبحانه وتعالى أعطاهم حتى أرضاهم. آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك، أي في الحياة الدنيا، محسنين، كانوا يأتون بالأعمال الصالحة، بالإحسان، بجميع الأعمال الصالحة. ثم خصت الآيات خيار أعمالهم: كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، يعني كانوا يبيتون لله سجدا وقياما ولا ينامون من الليل إلا قليلا، ويمتد ذكرهم وتمتد عبادتهم ويمتد ركوعهم وسجودهم إلى السحر، إلى آخر الليل، وهو أحوج ما يكون الإنسان إلى النوم ويبلغ منه التعب، فيستغفرون الله سبحانه وتعالى سواء في عبادة أو خارج العبادة، وبالأسحار هم يستغفرون. وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. قلنا أن المذكور في هذه الآية، الحق المذكور هنا هو ليس الحق المعلوم اللي هو الزكاة، ولكنهم يخرجون الزكاة، وفوق الزكاة يخرجون من أموالهم صدقات أو نصيبا للسائل والمحروم. السائل هو الذي يسأل الناس، كما نقول احنا بالعامية يطلب، وهي كلمة عربية. يطلب يعني يسأل المال، يطلب المال. للسائل طبعا بين قوسين، السائل الأصل أن السائل يصدق في قوله، لكن الآن حتى لا يكون الإنسان المسلم مغفلا، هناك من امتهنوا الآن مهنة السؤال، وهذا طبعا من الغفلة أن الإنسان يسترسل وراء المسألة. إنما ينطبق السائل على الإنسان المستور الحال الذي لا يمتهنها مهنة ولا يخادع المؤمنين. فالأصل أنه يصدق في قوله إذا سأل. والمحروم، أما المحروم فقد ذكرت فيه أقوال كثيرة، وكونه محروما، لفظ المحروم كما قال الإمام مالك رحمه الله يدل على أنه الذي حرم المال، اللي ما عندوش مال. ما معنى أنه محروم، أو ما معنى عطفه على السائل؟ بعض المفسرين قال السائل هو الذي يسأل الناس، والمحروم هو المحتاج ولكنه لا يسأل الناس،
كقوله سبحانه وتعالى فأطعموا القانع والمعتر. وهذا يشير إلى مسألة عظيمة في الإسلام. النبي صلى الله عليه وسلم يقول ليس المسكين بهذا الطواف عليكم ترده اللقمة واللقمتان والتمرة والتمرتان، ولكن المسكين الذي لا يجد مالا يغنيه ولا يتفضل له فيتصدق عليه ولا يسأل الناس إلحافا، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. النبي صلى الله عليه وسلم يقول ليس المسكين يعني المسكين الذي يستحق حقا أن تعطيه الزكاة وأن تعطيه الصدقة، ليس هذا بهذا الطواف عليكم، مش هذا اللي يجي يمدلكم يديه ويقرأ عليكم الأبواب تعطيه تمرة ولا تمرتين ولا لقمة ولا لقمتين وإن كان محتاجا، ولكن أحق بأن يعطى المال شخص آخر. ولكن المسكين الذي لا يجد مالا يغنيه، ما عندوش ولا يتفضل له فيتصدق عليه، ما يعرفوش الناس، ما يجيش يقول لهم أنا ما عنديش، ولا يسأل الناس إلحافا. وهذا ينبهنا على مسألة أخرى. الإنسان المسلم مفروض يكون إنسان فطن. الإنسان المحتاج هذا الله أولا كاين جزء من المال أنت ما عندكش حق فيه، الله سبحانه وتعالى اقتطعه حقا للفقراء والمساكين وهو الزكاة. والزكاة هذه ربي سبحانه ما خلاكش تتصرف فيها ولا جاء تقسيمها على لسان نبي مرسل ولا على لسان ملك مقرب، ولكن الله سبحانه وتعالى حدد مصاريفها في القرآن الكريم. الآية المعروفة إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها، طبعا أولى الناس بها هم الفقراء والمساكين. هذا الفقير والمسكين عنده حق في ماله، إذن هذا مال تاعه هو تمدهوله وانت عندك الأجر عند ربي سبحانه وتعالى بلا مزيد، هذا فرض مفروض عليك. ثم الأمر الثاني، هذا المسكين هذا ما يجيش يطبطب عليك، انت اللي تبحث عليه. طبعا كثير من الناس يقول انا ما نعرفش الفقير والمسكين، لا، الأمر بسيط جدا. انت شوف، انظر حولك، شوف في جيرانك، شوف في أهلك، في أقاربك، شوف في معارفك. هذا الإنسان هذا اللي يسلك 1,000,000 ولا 1,500,000 وعنده 10 أولاد وكاري ومريض وربما عنده غسل الكلى ولا عنده دواء السنة، هذا باش يجي يقول لك أنا محتاج باش تمدله. من المفروض أنت تتفطن لهذا. وقد جاء الإسلام بصيانة كرامة المؤمن. الإنسان المؤمن تصان كرامته، عنده حق في المال الواجب، وهذا المال الواجب هذا توصله له أنت. الأصل أنه يوصله إليه غيرك، حتى هناك وسيط بينك وبينه، ولكن في الأصل أنت الآن أولى أن الإنسان هو يبحث عن من يستحق ماله ويخرج له هو الزكاة ويمدها له. والأصل أن تعطيه هذا الحق مع حفظ ماء وجهه، وحتى إذا كانت تتصدق عليه من غير الزكاة المفروضة كما فعل هؤلاء، من المفروض أن تجعل ذلك سرا أنت بينك وبين ربي سبحانه، يكون هذا العمل مخلصا لوجه الله، وبينه وبين الناس ما تؤذيش. ثم ما تجيش يقول أنا كنت نوكل ونشرب فيه، راح العمل تاعك. هكذا قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى. تقول له كلمة طيبة خير ما تعطيه مال وبعد تأذيه. وهذا الإنسان هذا ما يتفطنش، ربما هو يتبان له راه يدير في الخير ويروح يكلف نفسه ويتصدق، ويجي في مرة من المرات ويفسد العمل تاعه، أنفق ملاير ولا هذه ويفسدها بكلمة. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى. لما جيت تمن على إنسان تقول له وكلتك وشربتك ونصرف عليك ومديت لك، ويا أخي أنا اللي كنت جيت تقصدني، راح العمل تاعك. هذا هو المن والأذى. كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب. الأصل أنه المطر لما ينزل على الأرض الطيبة وش دير؟ تنبت. لكن هذا المطر هذا لو كان ينزل على صخرة والصخرة هذه فوقها تراب، لما ينزل المطر هذا وش يصير؟ ينحي التراب هذا وتقعد صخرة لا نبات عليها. هذا هو المثل في الآية. فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل، نزل عليها المطر اللي هي الصدقة، ما خرجتش الخير ما خرجتش الأجر، ولكن فتركه صلدا، نحت التراب وخلتها ملسا، ما فيها نبات ولا فيها شيء. يعني الأصل
أنك أنت تبحث عن هذا الفقير، ليس المسكين بهذا الطواف عليكم ترده التمرة والتمرتان واللقمة واللقمتان، ولكن المسكين الذي لا يجد مالا يغنيه ولا يتفطن له فيتصدق عليه ولا يسأل الناس إلحافا. مش معنى أن الإنسان عنده عمل ولا عنده آلة تاع مكسب ولا شيء أنه مش فقير. لا، الفقير هو اللي ما عندوش الكفاية. إنسان مثلا حتى باش نبسط المثل من الأمثلة، هو ربما يسلك 30 مليون الشهر وعنده يشري في دواء تاع مرض من الأمراض الخبيثة ب50 مليون، هذا محتاج. يعني هذا هو الضابط هو الحاجة. ولذلك قيل إن المحروم هو الذي لا يسأل الناس إلحافا، هو الذي لا يظهر حاجته. وهذا يدل على أن احنا المسلمين المفروض احنا نفتشوا على هؤلاء ونوصل إليهم ما أوجب الله سبحانه وتعالى لهم، وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. وقيل أن المحروم هو الذي كان صاحب مال ثم تلف ماله. وشاهد هذا قوله سبحانه وتعالى عن أصحاب الجنة في سورة القلم: فلما رأوها قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون. طبعا هؤلاء كان عندهم بستان، ولكنهم لما أجمعوا أن لا يؤدوا زكاته جاءوا الصباح لقوه قد أصابته جائحة راح. وش قالوا؟ إنا لضالون، يعني غلطنا في الطريق، رحنا لجنة واحدة. بل نحن محرومون، يعني ذهب ما كان عندنا من مال. وقيل أنه يجمع المحروم من لا يملك المال، سواء كان عنده مال وتلف ماله، سواء يعني كان أصلا محتاجا. والجمع بينه وبين السائل الذي يظهر حاجته يدل على أن المحروم هو الذي لا يسأل الناس ولا يظهر حاجته. الله سبحانه وتعالى قد ذكر في صفة هؤلاء أنهم في أموالهم حق للسائل والمحروم. وش ذكرت الآن الآيات في صفات أهل الجنة؟ ذكرت أنهم كانوا يبيتون أكثر الليل قياما، وذكرت أنهم يستغفرون بالأسحار، وذكرت أنهم يتصدقون، بل جعلوا في أموالهم حقا للسائل والمحروم من فوق الفريضة. إذا كان قيام الليل تطوع، إذا كانوا هم يقومون الليل ويبيتون، فالأولى أنهم يحافظون على الفرائض. وإذا كانوا يتصدقون وإذا كانوا يستغفرون لذنوبهم، فالأولى أنهم يتقون المعاصي. وإذا كانوا يخرجون من أموالهم حقا للسائل والمحروم حقا فوق الزكاة، فلا ريب أنهم يخرجون الزكاة المفروضة. فما ذكرت هذه الآيات، شيء تذكر في هذه الآيات؟ ذكرت خيرة عملهم، إنهم كانوا قبل ذلك محسنين جميع الأعمال الصالحة. ولكن هذه الآيات بالضبط، هذه الآيات في هذه الصورة جابت لنا مستوى عالي من العمل، بحيث لا يبلغه إلا من كان قد تعلق قلبه بالله سبحانه وتعالى وكان من كبار الأتقياء، وهو أمر تقصر عنه همة كثير من الناس. والسبب في هذا هو أن الله سبحانه وتعالى ذكر هؤلاء بخير عملهم باش ليطمع في أن يدخل الجنة، ما يروحش يرضى بالعمل القليل، ولكن يفهم أنه عليه أن يجتهد مثل ما اجتهد هؤلاء. وليس المقصود أن الإنسان لن يدخل الجنة إلا ببلوغ هذه المرتبة، الله أعلم، يعلم الله سبحانه وتعالى، قد يغفر الله سبحانه وتعالى لعبد بعمل قليل. ولكن هذه الآيات تدل على الاجتهاد في العمل والاجتهاد في العبادة، وذلك أننا نجد في آخر السورة في هذه السورة: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. الوظيفة الأساسية اللي خلقت لها أن تعبد الله سبحانه وتعالى. ما تفهمش أنه طبعا احنا نوصل الآية إن شاء الله إذا أعطى الله سبحانه وتعالى في العمر نوصل هذه الآية ونتحدث عنها تفصيل. ما تفهمش أنه العبادة هي فقط الصلاة والصيام والزكاة، ولكن عبادتك لله أن تتحرك في هذا الكون في جميع حياتك بما يرضي الله سبحانه وتعالى.
وفق المنهج الذي رسم لك في توحيدك، في اعتقادك، في عملك، فيما أباح الله سبحانه وتعالى أو أوجب أو حرم. هنا تكون في حياتك كلها، في سوقك، في بيتك، في معملك، في طريقك، مع أهلك، مع عدوك، مع صاحبك، مع جارك، تكون عابدا لله سبحانه وتعالى. هذه الوظيفة التي خلقت لها، وأنت لن تسعد إلا ببلوغ. لكن مع هذا لازم نفهمه باش الإنسان ما يغلطش. إذا كان هؤلاء الآية ذكرت قيامهم لليل، قلنا الأولى أنهم كانوا يأتون بالفرائض، ولذلك الإنسان ما يغلطش. كثير من الناس ربما يجتهد في الطاعات، يجتهد في النوافل وينسى الفرائض. تلقى الإنسان مثلا يجتهد في أنه يصلي صلاة التراويح في رمضان، يخلي الصبح يروح يروي وقت صلاة الصبح. على الإنسان أن يفهم. وفي الحديث القدسي أن الله سبحانه وتعالى يقول: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب. كأن ناس أولياء الله سبحانه وتعالى، قد يكون بيننا طائفة منهم، كل واحد يقدر يولي ولي من أولياء الله، ولذلك طريقة باش تولي من أولياء الله لازم تتقرب إلى الله سبحانه وتعالى. كيفاش تتقرب إلى الله سبحانه وتعالى؟ الطريق قد وضح لك: من عاد لي وليا فقد آذنته بالحرب، وما تقرب عبدي إلي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه. وما تقرب عبدي إلي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه. إذا كان ربي سبحانه فرض عليك أن تصلي الصبح، أفضل ما تتقرب به إلى الله سبحانه وتعالى أنك تصلي الصبح. صلي 100 ركعة بعد الصبح لن تبلغ أجر صلاة الصبح. افترض عليك الزكاة، أفضل ما تتقرب به الزكاة. تصدق بما شئت بعد الزكاة ما توصلش أجر الزكاة. الفريضة أعظم أجر. هذا الأمر الأول، الفريضة. طبعا وما افترض عليك يشمل الشيء اللي أمرك به والشيء الذي نهاك عنه. ولذلك أعبد الناس لله سبحانه وتعالى من يجتنب المحارم. اتقي ما حرم الله تكن أعبد الناس. علاش؟ لأنك تصلي 5 دقائق، ساعة، ساعتين، 3، 4. أما إذا كنت تارك للخمر مثلا، تترك الخمر 70 سنة، 80 سنة. إذا عندك 70 سنة و80 سنة وأنت عابد لله سبحانه وتعالى بترك الخمر، وقد عبدت الله سبحانه وتعالى 5 دقائق بالصلاة ولا 10 ولا بقراءة القرآن. إذا أول شيء ما افترض الله عليه. ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل. بعض النوافل هي الزائد عن الفريضة. حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها، ولئن سألني لأعطينه، ولئن استعاذني لأعيذنه. حتى أنه يوصل واحد المرتبة عالية، لأنه يكره الموت. كاد الله سبحانه وتعالى أن لا يقبض روحه. وما ترددت عن شيء أنا فاعله ترددي عن نفس عبد المؤمن يكره الموت أنا أكره مساء. إذن أول شيء الفرائض. وقد تحدثنا في درس الأمس عن الإنسان اللي يفكر في أنه يكثر من النوافل فيترك الفرائض، بل ربما يتخلى عن العبادة كلها. وذكرنا حديث أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، وكنا منهم أبو بكر وعمر وعثمان بن مظعون وكبار أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، لما ذهبوا إلى بيوت أزواج النبي صلى الله عليه وسلم. طبعا كما ذكرنا حفصة بنت عمر وأبو بكر بنته عائشة، هؤلاء أزواج النبي صلى الله عليه وسلم يرون عبادة النبي صلى الله عليه وسلم في بيته، لأنه مش فهموا أن العبادة اللي يشوفوها في المسجد في ظاهر عبادة النبي صلى الله عليه وسلم عبادة قليلة. قالوا لابد أن النبي صلى الله عليه وسلم عنده عبادة كثيرة في بيته لا نراها. فلما ذهبوا سألوا عن عبادته وأخبروا بعبادته عليه الصلاة والسلام كأنهم تقالوها، يعني ظهرت لهم قليلة. علاش ظهرت لهم قليلة؟ قالوا بلي احنا عبادة كما هكذا ما تكفيناش باش حتى يغفر الله لنا وحتى يدخلنا الجنة. فقال أحدهم أنا أصوم الدهر فلا أفطر، وقال الآخر أنا أقوم الليل فأنام، وقال الآخر أنا أعتزل النساء فلا أتزوج، وقال الآخر أنا لا أكل اللحم. فلما وصل الخبر إلى النبي صلى الله عليه وسلم، الآن يجي التصحيح والتعليق، صح لهم الفكرة أولا. قال عليه الصلاة والسلام أما وإني لأعلمكم بالله وأتقاكم له، لستم أشد خوفا من الله مني، ولستم أتقى لله مني.
ولو كان أحد سيجتهد في العبادة أكثر من هذا لكنت أنا من سيفعل. هذا هو المعنى. ولكني أصوم وأفطر وأقوم وأنام وآكل اللحم وأتزوج النساء فمن رغب عن سنتي فليس مني. علاش من رغب عن سنتي فليس مني؟ لأن الله سبحانه وتعالى أوجب عليك أن تحفظ نفسك، لكن ما تلقاش في القرآن الكريم كما تلقى أقيم الصلاة ما تلقاش كل واشرب على جهة الفرق، لأنه ما ركب في غريزتك لا يحتاج إلى أمر إلهي. ولكن إذا كان هذا الغريزة انحرفت أنت الآن عن هذه المسألة يجي تصحيح من رغب عن سنتي فليس مني. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول أحب الأعمال إلى الله أدومها وإن قل ولن يشاد الدين أحد إلا غلبه وهلك المتبطعون وإن المنبتل ظهرا أبقى ولا أرضا قطع. الإنسان يجيه الشيطان يقول له أنت لازم تبات قايم الليل وتظل صايم النهار فيترك بعد ذلك العبادة كلها يمل، لأنه الله سبحانه وتعالى خلق الإنسان وهو أعلم به. فلذلك الإنسان يجتهد في طاعة الله سبحانه وتعالى، يجتهد في طاعة الله سبحانه وتعالى ويحاول أن يلتزم ما افترض الله سبحانه وتعالى عليه، وهي أمور قليلة. ما نهيتكم عنه فاجتنبوه وما أمرتكم به فأتوا منه ما استطعتم. ما أمر به النبي صلى الله عليه وسلم فيه الفرائض وهي قليلة وفيه التطوع هذا خذ منه ما تطيق. واغتنم أوقات نشاطك. والإنسان مش راح يقول من الملائكة إنسان عنده يضعف إيمانه ويقوى، لكل شرة فترة ولكل فترة شرة، مرة يقوى إيمانه ومرة يضعف إيمانه. الإنسان يجتهد أنه لما يضعف إيمانه يحافظ على سنة النبي صلى الله عليه وسلم ويحافظ على الفرائض، وهو إن شاء الله من الناجين برحمة الله سبحانه وتعالى. إذن أما هؤلاء الذين ذكرتهم الآية فكان الناس أنعم الله سبحانه وتعالى عليهم فكانوا من أرباب الأحوال. ولذلك يروى عن ذي النورين الخليفة الثالث عثمان رضي الله عنه، روي عنه مع أن النبي صلى الله عليه وسلم ينهى عن أن يقرأ الإنسان القرآن في أقل من 3 أيام عن الهذرة ما لا يفقه منه حرفا. أما هو رضي الله عنه روي عنه أنه كان يصلي ركعة بعد العشاء يقرأ فيها القرآن كله. هذا مثل من الأمثلة. هذو ناس من أرباب الأحوال وفقهم الله سبحانه وتعالى، أيدوا بسر إلهي يعلمه الله سبحانه وتعالى فاجتهدوا في العبادة. وإلا فقد ذكرت هذه الآيات في صفات أهل الجنة مرتبة عالية تجعل الإنسان المؤمن يجتهد في عبادة الله سبحانه وتعالى ولا يرضى بالعمل أو بالعمل القليل أو لا يرضى بغير الهمة العالية. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يرحمنا برحمته وأن يوفقنا إلى العمل بكتابه وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن يقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.